العمر والكبده راهي هنايا، قول والله ما تزيدنيش. Oui, docteur. واش يا مساء، ça va صاحبي، لاباس؟ مليح عنوني. والله غير الحمد لله، سوال عليك خويا. والله الحمد لله يا ربي، كيف بس صباح ربي نبتنا هنايا، راني جايب لك حاجة بزاف قانون. على بالي بلي صاحبي شيكور قدها. والله يا حنوني، هاي نوري لك ولا ما كان لها. وريلي وريلي صاحبي واش كاين. ها ربي صح، ها ربي. زقزوق، واحد زوج ثلاثة، يا ترى الزقزوق. بي يا حسرة باش فكرنا يا خويا يا خويا يا خويا، شيكور شيكور، عرفتك بلي تاعي كباب عليها. انت تحب المانا اللي تفتح بكبيرة، بقات واقف لتما، دوك نوري لك حاجة، ابقى واقف لتما. تريكي بصح هذه 93 خويا، قليلة صاحبي قليلة، اللهم تفتح، الله يبارك شريكي، قوة قوة. يا ترى المانا كبيرة جديدة، 93 جديدة، sachet direct، روح شوف الموتور، روح. الله يبارك. انت تشوف قدام نوري لك الموتور دنا. إيه الموتور جديد قصبة صاحبي، الله يبارك ما شاء الله خويا، ربي يبارك يا يا ترى حنونة للاخر خويا، ما كان لا تنسيت لا والو، الرومي يدمر، اركب لك ونزيد نوري لك حاجة، انت تحب الصوالح، اروح خويا نوري لك حاجة، مادام رانا في مادام في هذه المدينة لاباس، راهي فيها مادام في هذه المدينة. دير غير حنوني، دير السبتة برك باش la police ولا ما يحبسوناش. مريقلة صاحبي مريقلة، سبتة سيبة طارت عليا. هاي وريك انا. شريكي بصح matériel ما شاء الله، عندها واحد الرنة ما شاء الله خويا. احكي مليح صاحبي، احكي مليح، ما نهضروش بزاف حنايا، نقاري غير هنايا ولا ندخلوها، اصبر ندخلوها. يا هذا حتى les suspensions طالعين. الله يبارك ما شاء الله خويا. روح صاحبي روح، بالك ستة دولار عليها في الباب، روح تحت. هذا واش تحب، وانا جبت لك حبة بيضاء من هي تاعك، جبت لك حبة spéciale بيضاء من هي تاعك، تاع spéciale، روح روح. با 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 با، ما تقول ليش صاحبي، ما تقول ليش تاع من هذا ال matériel خويا تاعك، ما تخلعنيش برك. والله غير هذا المروحة جا، والله غير هذا ال matériel، هذا ال matériel اللي تشوف فيه كامل هذا من ميتين، هذيك الخطرة اللي قلت لك أروح معايا وحبيت تجي، الخطرة قلت لك على mission وأنت ما حبيتش تجي. يا ترى الزقزوق، يا ان ترى شاء الله خويا الزقزوق. خليني مني. أروح أروح، على بالي بلي تعشق ال matériel وكاع، أروح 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 منا، أروح منا، أروح شوف أروح. احكي لي احكي لي وما تخليني على الشخص هذيا. أوه، العمر والكبده راهي هنايا، قول والله ما تزيدنيش. بابا بابا والله غير نستعرف فيك صاحبي، ما تقوليش هذه تاعنا برك. نعطيك الصحيح بصح يا ترى تاعنا صاحبي، يا ترى matériel. صاحبي تحسب طليت لي على قلبي الداخل وجبتها صاحبي، والله غير نستعرف بيك خويا. يا كبيده والعمر باين اخويا، المفيد خاوتنا. les hommes. المفيد l'équipe، جيناكم serveur جديد، serveur خاوتنا بليدية 6، مرحبا بكم، افضل serveur الجزائري من ناحية ال RP équipe. رانا هنايا خاوتنا، ديروا لنا abonner و like و commentaire، يعاد نشوف الفيديو.